مساء الخير. اليوم جبت لكم عطر قديم من الإصدارات الأولى من عطور بولغري، عطر لوجيمي نورة أودو برفيوم. هالعطر يعتبر من أجمل العطور اللي أنا جربتها من هال collection وقريب على قلبي صراحة. عطر لوجيمي نورة من بولغري عطر نسائي مميز زهري، تم إصداره 2014. أول ما نزل شريت أنا واحد من هارفي نيكلز. للأسف مثل ما قلت لكم بعض عطورهم الغطا الغرشة اللي هو هذا دايما مو ثابت. okay، دايما انا وايد عطور عندي للأسف جربتها وخذيتها من هارفي نيكلز، جدا مو ثابت اللي تسكره هذا راس الغرشة. okay، عطر مميز زهري تم إصداره 2014، يتكون أو نقول تركيبته العطرية من زهرة القزحية والعسل والهيل والجاوي والبلوط والباتشولي. للأمانة أنا هالمكونات بمجملها حبيتها، تكوينتها رائعة، العطر وايد خنين وقريب عند القلب. هذا عطر نورة بولغري، شريت اثنين. هذا بعد طبعا ما كان الغطا الغرشة غير ثابت. خلص ال collection هذا من الكويت، أخوي كان باليابان فياب لي إياه من اليابان اللي هو هذا هو. okay، هذا هو، شوفوا جاب لي مع مجموعة من العطور طلبتها منه، ولم الحين عندي. العطر لو آخذ منه 5 ما أمل منه. أتمنى اللي يحبه يشاركني فيه ويقول لي رأيه عنه.